يا اخوان لعبت لكم game ليفيك في ال mode الجديد. شوفوا حطوا like، ما بدكم تحطوا like انتو حرين، هذا اشي بيرجع لكم. المهم عجبكم لعبي ما عجبكم والله ما هذا اللي عندي. انا شايفيني bot الله يسامحكم، شايفيني لعيب الله يسعدكم. انا والله لعبي على قد يعني، مش اني لعيب ولا محترف ولا شي، لعبة نص نص. شوفي لي هاي، فتنا في ال mode، طلع كيف النزلة، النزلة بيطلق عادي يعني. مشينا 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 مشينا، خذنا UMP، طلع خلص هذا اللي عندي. قتلنا واحد، لا الثاني حلو، خدنا FAMAS. اكيد بدنا نفنش كل يعني، بدنا نخلي الكل يعني، بدنا نفنش الكل. طلع المهم لعيبة بس خلاص يعني، بدنا نقول يا فهمتوا علي؟ بدنا نقول يا رب. لازم اعبي دم يعني، فكر حالك انك لعيب. طلع اول شي انا ما معيش درع ولا خوذ، ما بقدر ابش، مستحيل. مستحيل مستحيل مستحيل. طلع طبعا هذا مش انه لعيب بس خلاص بدنا نقول يا رب. الله يعطيكم الف عافية، لا تنسوا ال like والاشتراك، ان شاء الله اني نوصل اكبر 100 متابع يا رب. والسلام عليكم.